ترجع لنا الاي دي. حنايا دروك نهتموا بواش نهتموا بلا فونكسيون اللي ترجع لنا الاي دي هذا ترجعها لنا وتافيشيه لنا، ونجيبو حنايا نعملوا له ابل من هنا. باش نعملوا له ابل ديما بالاغريغيشن تاع الكلاس ماناجر ولا الهاز تاع الكلاس ماناجر. دونك بالهاز او الاغريغيشن تاع الكلاس ماناجر تجي تعمل ابل من لا فونكسيون تاعك اللي ترجع لك الاي دي اللي هو افيشيته هنا عباره عن كونستانت. فوالا هكذا. حنا هنايا بالمناسبه انا جيست فونكسيون. حنا كما قلنا بالمناسبه ما نقدروش يعني من الاستحسان يعني نستعملوا دي فونكسيون. يعني دي فونكسيون علاش نستعملوا دي فونكسيون؟ باسكو دي فونكسيون ساهلين التعامل وبهم نقدروا نعملوا هنايا نديروا لها بتي ديفلوبمون ترجع لنا هنايا ترجع لنا الاي دي. يعني علاش نستعملوا دي فونكسيون؟ راهم فليكسيبل مع لاغريغيشن تاع الكلاس، ماشي كيما هنايا تعمل انيسياليزاسيون ديريكتومون. يعني تعمل انيسياليزاسيون ديريكتومون وتعمل لها لافيشاج كيما كنا نشرحوا قبل قليل. دونك هنا باغ نعملوها في ان فونكسيون سترينغ الجات لواش راه عباره عن جات اي دي. فوالا فونكسيون جات اي دي نعملوها في ان فونكسيون جات اي دي. وفي هذه لا فونكسيون جات اي دي بحد ذاتها نعملو لابيل لمن نعملو لابيل تاعنا ولا نديرو ان روتور لمن لهذه لا فونكسيون. عادي جدا يعني هذه لا بروغراماسيون. لا بروغراماسيون هي تفكير ذهني. يعني إن فوا تفهم البرانسيب كيفاش الميكانيزم قاعد يصرى في لا بروغراماسيون سي بون. دونك هذه هي ببساطه لاغريغيشن. واش هي؟ عندك كلاس اوليو تعمل لها انستانس دو كلاس في الكلاس برينسيبال اللي هي كلاس المين برينسيبال، تعمل لها اغريغيشن في ان اوتر كلاس اللي هي ماهيش كلاس برينسيبال. نفس ديفينيسيون تاع الانستانس دو كلاس في المين برينسيبال نفسها، ولكن هنا ما تسماش انستانس، تسمى اغريغيشن تاع الكلاس ماناجر اللي هي هذه كلاس ماناجر. هي لاغريغيشن تاع الكلاس ماناجر هذه صافي. ديروا شو لاغريغيشن هذه الماي ماناجر تيب تاعها هو تيب الكلاس اللي راح تعمل لها لاغريغيشن ولا الهاز ابري تلحق ديفيني كيفاش نقولوا لي بروبريتيز تاعك هادو ولي ميثود تاع واش تاع الكلاس تاعك تلحق لهم من هذه الكلاس اغريغيشن. فوالا دونك حنا هنايا ما بقينا غير واش ما بقينا غير نافيشيو الريزلت تاع لاغريغيشن. باش نافيشيو الريزلت تاع لاغريغيشن قلنا الكونسول انتردي تكتب الكونسول هنا. كونسول لا يجوز لك انك تهز هذه هنايا كوبي هكذا تهزها كوبي كولي وتحطها هنا، هذا لا يجوز. الكونسول يتواجد الا في المين برينسيبال. ما علينا واش هو دركا هذه الكلاس تاعنا اللي هي كلاس يعني كنحبوا حنا درك تقول انت نافيشيو النيم ونافيشيو الاي دي تاع هذا الامبلوير عنده نيم وعنده اي دي. حنا باش نافيشيو ايماجينو درك هنا كاينه حاجه يعني كان هنا نجيو الاي دي نديروه بريفيت. ايماجينو نرجعوه بريفيت. فوالا اي دي يعني احنا النيم مش مشكل الكل يراه مي الاي دي لازم يكون بريفيت. فوالا دونك هنا نجيو كيما قلنا الكونسول بما ان ما نقدروش نافيشيو هنا واش نديرو نعملو انستانس مانطنو. شوف يعني الفرق. وانا واش قلت درك مانطنو نعمل انستانس دو كلاس من الكلاس هذه اغريغيشن باش نقدروا نافيشيو هذو لي زانفورماسيون تاع واش لي زانفورماسيون اللي درنا لهم انيسياليزاسيون هنايا اللي تواجد لي زانفورماسيون تاع الماناجر. دونك نجيو هنا باش نديرو هذه نعملو ماي انستانس دو كلاس من هذا الكلاس بيان سور عادي جدا. يعني الانستانس دو كلاس عفوا الانستانس دو كلاس كما تعرفنا عليها فوالا كما راك تشوف هنا يعطينا اغريغيشن. يعني كون نجيو هنا وين هي نكتبوا هذه وبيت تعمل لها اغريغيشن. دوك نديروا دو تيب يعني نديروا تيب هذا الاولاني يعني عملنا انستانس دو كلاس عادي جدا. كيفاش نقولوا انستانس دو كلاس من الكلاس هذه ومن بعد ابري بهذه الانستانس دو كلاس مشيوا حنا واش نديروا نعملوا ابل نعملوا ابل لا فونكسيون هذه ونعملوا ابل لا فونكسيون هذه كما تعلمنا في الانستانس دو كلاس عادي جدا. يعني تعمل لهم ابل. نجيو هنايا هذه الانستانس دو كلاس باغ اكزومبل حنا نحبوا نافيشيو نديرو كونسول. الكونسول قلنا
نقدروا غير هنا برك نعملوا له فوالا. تجي هنايا وتعمل هنا يعطيك get name manager و get id. name manager وشنو هو عبارة عن فونكسيون فوالا. تجي هنا زيد تعمل عفوا تجي هنا زيد تعمل النوتر. تقدر دير كونكاتيناسيون كيما تعلمنا ولا دير النوتر كونسول كومسا فوالا. هنا تيجي دير سلاش ان. يعني طريقة العرض كل واحد وكيفاش يعني تختلف من شخص الى اخر. انت حر يعني كيفاش تعمل تعمل كيفاش نقولها كونكاتيناسيون او تعمل كيما راني نعمل هنايا كيفاش نقولوا ديريكتومون تعمل هكذا بلي كونسول. دونك يجوز لك. دونك هذه هي يعني شوف كيفاش لحقنا لهذه الجيت نيم وهذه الجيت اي دي. هذو دي فونكسيون راك تشوف هنا فونكسيون وهذه فونكسيون تاع الاي دي. هذه ترجع لنا الاي دي ترجع لنا النيم اللي انيسياليزينا هنا. وهنا الاي دي عرفناه هنا سامبل عادي جدا. مي هنا السين اغريغيشن هذا هو الديفيرونس يعني بين كلاس وكلاس. ماشي حنا مولفين نتعاملوا كلاس عندنا بزاف دي كلاسات هنايا ومن بعد هذو لي كلاسات دائما نكريو لهم انستانس دو كلاس هنا كيما كرينا هنا تاع الماناجر تاع الكلاس ماناجر. مي سيت فوسي لاغريغيشن سي بين الكلاس والكلاس. تجي كلاس هذه وكلاس واحده اخرى هذه وكلاس واحده اخرى يعني تعمل ربط بيناتهم باش بالاغريغيشن تسمى اغريغيشن ما تسماش انستانس. هذا تاع الكلاس ماناجر فوالا. دونك ما عليك غير تسجل وتعمل هنا ان اكزيكيسيون. شوفوا لي ريزلتا فوالا. هنا عندنا دي زيرور constant aggregation type string. فوالا. هنا هذا ما خصناش نديروه string باسكو راهو ان لوجيك نكتبوه int. هنا cannot implicit convert type string to int يعني سي بون رانا ريقلناه انت. هنا واش مدنا لكم ايرير نفس الشيء الاي دي انت يعني هو رقم يعني ماشي هو سترينغ كيما هذا يكون كتابة داخل دوكوت. مي هذا راهو فوالا راهو رقم سي بون نفس الشيء. راهو الاي دي قاعد يحكينا على الاي دي. نورمالمون ما عندناش ايرير. encore get id واش قال لك the best overload method system get اوكي. هنا get id وهنا get manager id. اوكي ترجع لنا انت نديرو بابلك تأكدوا من هذه هكذا. خلينا نعاودو نيكزيكيتيو. non ça passe pas. ok système dot boolean. c'est une fonction voilà. هنا get name get id هي فونكسيون اللي ترجع لنا الاي دي سي تو. هذا هو اللي راه. دونك مانطنون ما كانش دي زيرور فوالا تري بيان. فوالا احمد يعني احمد او هذه هنا احمد الاولى هي تاع لانستونس دو كلاس تاع الماناجر افيش لنا احمد اللي هو مينيسياليزي هنايا. ومن بعد ابري جا افيشي هنايا كونسول. ومن بعد ابري جا هنايا بلانستونس دو كلاس تاع هذه اللي فيها لاغريغيشن تاع الماناجر. عاود افيش لنا وشو افيش لنا هذه وهذه. نكون نجيو بايزون نديرو ان اوتر كونسول هنا. شوف مليح يعني هو يجي افيشي هنايا كي افيشينا احمد هنا نقولوا له هبط لنا عليه هبط لنا بايزون عفوا هبط لنا دو لين. هنا باش نشوفو الديفيرونس. باش تشوف الديفيرونس باللي راهي تاع لانستونس دو كلاس تاع الماناجر. نجيو هنا سبريمي هادي اكزيكيت ليلمون فوالا تري بيان. درنا دو اسباس كما رانا نشوفو
عادي جدا. دوز سباس هذه هنايا، وبعد جا فاش شنا احمد هذه احمد هنا الاولى لا فونكسيون اللي ترجع لنا الجيت نيم مانجر، وهذه الجيت اي دي رجعت لنا دونك هذه هي يعني الفرق بين لانستونس دو كلاس، بين الكلاس برينسيبال و انوتر كلاس، ولاغريغيشن تاع كلاس من كلاس لكلاس واحد اخرى. يعني كلاس عاديين، لاغريغيشن هي بين كلاسات عاديه، والانستونس هي بين كلاس برينسيبال والكلاس العاديه. دونك هذا هو مفهوم لاغريغيشن في السي شارب.